تحب تفلمها؟ دقزتي يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم. عسلامة، مرحبا بكم في الراديو IFM 100.6. باهي، باش نعطيكم الابراج، نبداو بالحمل. يا حمل اللي تحب تخلط له تخلط له، راهو اذا كان كتب لك، كان مش كتب لك وكنت تقف على شعرك ما تخلطلوش. زيد مشوا لفاور. يا ثوري يقول لك حاجة باش تقعد لك، راهو الناس مش هموش على كفوفهم، اللي تخمم فيه واللي تحس فيه العباد ما يفيقوش بيت. كيك تقول خدم فمك شويه. شكون اي جوزي، فما شكون في خدمتك مفدك ومضيقها لك، اقعد على فر تكتيك من غير ما تظهر في التصوير، كرهوا في عيشتك هكاك. كمان تعمل ambiance لروحك ومن تصفية حسابات. مشوا للسرطان. يا سرطان انت راهو باهي وتشرف بهذا، ذيك انت فرحانه، اما كي تنرفزت تعدم جملة واحدة ودينتك حار وتولي لا تشوف لا تسمع. الاسد، باهي يا اسعد انت اشرب بزايد. لا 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 لا، اشرب بزايد مي، حبيت تقول مي مي بدنك شيح والدنيا سخنت، كان جيت عندك فلسكه من الكهرباء راه شالت الكلها، اشرب امانك مي. مشوا العذراء. يا عذراء وسع بالك قد ما تقدر وهدي اعصابك وريلاكسي روحك كمانك. العوج راهو باش نقول لك partout حتى لهنا زاد. شو الميزان؟ ميزان لازمك تثبت وين تحط ساقيك، وقبل ما تعمل حاجة تقرا حساباتك، انت ماك تعرف الحلوف برك راهو قصة ثنيه من غير ما يتلفت يمين يسار. تو شني العقرب. يا عقرب انت ياسر زعيم في التهويل وتوري في عينيك شي مرات ما فيها بيس، نهار تقول لا ما نعرفش ما في باليش، لعيب الحرام راهو. نمشيو قوس، شبيني يا قوس، ماني وصيتك اكثر من مرة وقلت لك ابعد على البلي، surtout ما تقولش الحيط اجاتح عليا، ما تقولش هذاك الظاهر انه نادر شنو انت تلوج على المشاكل. جدي يا جدي، فلوسك في جيبك تعيش لاباس، فلوسك في جيب الناس بسلفني خوذ سلفني خوذ تعيش نص البيس. مشوا للدار يا ضلو اللي ما ترضاهش وما تطيقوش بلا لا تعملوا لغيرك، ما تلعبش بالنار يهديك. انا بخصنا لما ما تصورش قداش فرحت كي تهنيت عليك. باهي نكملوها حسيلوا بالحوت. يا حوت انت عجبني فيك حاجة، عامل l'équilibre في حياتك، كي تلقى روحك بديت تفد وتقلق تصرح في ملك ربي. ايا حسيلو كنتوا تسمعوا في الابراج وتقابلوا غدوه في ال récap تاع جمعه كاملة. دقزتي يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم.